الاحتفال مش بس الومن انتربرنورشيب الومن مونث، لكن اكثر بالومن انتربرنورشيب، كون ان هي واحده من التحديات الاكثر يعني ضاغط علينا في البلد دي، انه مش بس احنا بنات، مش بس بنات في سوق العمل، لا بنات وعاوزين نعمل كمان بزنس. فدي قصه كبيره شديد. فده كان بالنسبه لنا فرصه انه احنا نجيب واحده من البرايفت سيكتور ليدرز، فيميل ليدرز، تجي وتشاركنا تجاربها وخبراتها والفرص والتحديات اللي هي شايفاها، وتدينا شويه نصائح ونتناقش احنا برضه كبنات عاوزين نبدا بزنس او بدينا بزنس او موجودين في البرايفت سيكتور، كيف ممكن الحاجات دي تمشي لقدام احسن، او مع بعض ممكن كيف نحسنها يعني. انا اسمي خنساء الحاج. انا باي بروفيشن مهندسه، لكن سينس يعني السنه الثانيه لما اتخرجت دخلت السوق، بدأت البزنس الاول وفشل البزنس الثاني وفشل البزنس الثالث، فشل البزنس الثالث بدا يمشي كويس، والبزنس الرابع ظبط، البزنس الخامس ظبط، البزنس السادس كان 249 ستارت ابس together with احمد ومعتز. بنينا 249 ستارت ابس عشان نساعد الناس اللي عاوزين يبدوا برضه بزنس بالكوز الاكسبيرينس اللي احنا اخذناه، عندنا شويه نولج. ومن 2019 بدأت ألاحظ إنه عدد البنات اللي بيكونوا عاوزين يبدوا بيزنس كتير شديد، بيحضروا أي بنت أكتر من الأولاد دي أبدا. اللحظة اللي بيجوا يكون في تقديم حقيقي لأنه عشان to take serious steps toward البيزنس بتاعتهم، بوف النسبة بتتقطع على الأرض يعني. فبيبقى الأولاد نسبتهم أكتر من البنات when it comes to take actual steps toward البيزنس حقهم يعني. وبعد شويه النسبه بتقل شويه لما مثلا يبدوا ماشيين ياخذوا فاينانس عشان تسكيل وهكذا. لكن برضه في انترستنج انسايتس انه اول ما الواحد تمسك الدرب البوتنشال بتاعنا هي تكبر برضه كبير وفرصها اكثر كثير من الرجال يعني. فدي ممكن تكون تجربتنا الخاصه، ممكن ما حاجه ستاندرد، لكن نسي ان شاء الله. احنا برضه قررنا انه الليل البنت يكون بسيط محدود عشان موضوع الكورونا وكده، لكن ان شاء الله حننزل شويه مقاطع من السيشن الليله بعد ما نشوف فيها وكده وتشوفوا انتم كلكم نقول ننزل عشان نصل لناس اكثر. اليوم حيتكلم في 3 محاور اساسيه. حنبداها بندي امل فرصه تبين عن نفسها، تحكي لنا عن الجيرني، تحكي لنا اهم حاجه انه شنو اللي بيصحيها الصباح عشان تمشي الشغل، شو اللي keep her motivated. وإذا في زول هنا عارف حاجة هي ما أستقبلها بالله لو سمحتوا. الفلور is yours أمل. مساء الخير خنساء. أحب أشكر الجميع على الاستضافة والفرصة. أنا اسمي أمل وجدي مرغني. I'm 33 years old. أنا درست البرايمري والسكندري ثانوي في السودان، وبعدين انطلقت على جامعة في لندن وجزء شوية من الهاي سكول، بعدين زميت الجامعة في لندن. قريت development economics في concentration Middle East ونورث أفريقيا. بعديها رجعت السودان طوالي. أنا I just want to يعني highlight إنه education is very important. Educating a woman changes society. It empowers everyone around her. يعني في النهاية هي اللي بتولد، هي اللي بتربي، فهي اللي بتكون الشخصية اللي حتطلع في السوسايتي دي. فنحن أنا personally and all of my siblings we are very thankful إنه نحن we come from a family that considers education as a very important milestone. ومش بس كده quality education is also important. Yes, يعني education is a privilege عامة في السودان. Quality education is more كمان of a privilege. لكن female وكمان education outside السودان this is a stigma. And the Sudani حتى within the privilege is a stigma. We are very thankful إنه نحن we have a father that is very open-minded. It was a very important thing. And الأهم من ده كله إن نحن عندنا equality، يعني الولد والبنت في البيت okay is a balance thing. البيمشي على ده بيمشي على ده، قوانين كاملة.
فدي واحدة من الحاجات الحمد يعني لله برضه إنه ما بعدين لما دخلت القطاع الخاص خلعتي وتصدمتي من الكواليتي. لا ما تصدمت لأنه في النهاية برضه بتكون أنت عايش وشايف اللي حوالينك، يعني الناس اللي معاك في الدفعة من المدرسة ثروات الجامعة وهكذا. بعدين من ما نحن كنا صغار كنا دائما نمشي مع أبونا الأوبريشن برا. نحن شركة اوبريتنج في مجالات مختلفة حنتكلم شوية اللي قدام عليها، لكن كنا بنمشي معاه كثير من نحن صغار، نسافر برا الخرطوم كثير. فباي ذا تايم خلصنا الجامعة وجينا أنا وأختي التحديدي خلصنا في نفس الوقت، بدينا في نفس الزمن. كنا عرفنا يعني البزنس ده عبارة عن شنو شغال شنو. فit wasn't a very يعني shocking يمكن نقول transition what you think الحاجة is والحاصل شنو. فكنا بنجي راجعين، لكن وقت القراية في الصيف بنجي راجعين ومانداتوري انك انت تشتغل في الصيف، ما ممكن الزول يعني يقضيها نوم وراحة واكتيفيتيز ولا whatever it is. يعني مهم كان لازم نكون شغالين اتليست شهرين. فدي واحدة من الحاجات اللي برضو يعني بتدخل فيك المسؤولية من بدري شوية وتعودك انك انت تكون systemized to some extent. القراية برضو بتديك aspect مختلف شوية، قراية برا يعني education system كامل في السودان بيبرمجك بطريقة معينة، فلما تطلع برا بيحصل لك شوك كده في انك انت المفروض تعمل شنو والحاصل واقعيا شنو. فالقعدة برا برضو تخليك تكون confident، تخليك تبدأ مرتب منظم، you plan لنفسك determined وكده. فدي كلها حاجات مهمة ليترون لما انت تدخل في المجال الشغل عامة، وبعدين أهم لما تكون عايز تشتغل براتب. Then after ما تخرجنا and we joined I started training في banking sector specifically في trade finance كان. ومنها كنت I joined my هو he's the foreign trade manager هسه في واحدة من الديفيجنز حق التجارية، وهو صراحة كان المنتور حقي اسمه أبو بكر سعيد. سنتين أنا اشتغلت تحت أبو بكر سعيد وعلمني everything that I got to know. Part of it is patience طولة البال. بعد ده الديسك دي فيه a lot of traffic بتاع business development يعني بطريقة مختلفة شوية. وهو basically عبارة عن a combination of banking و projects execution. لو في زول يعني بيعرف التريد فاينانس هو عبارة عن شو. by practice بقيت بشوف كل البروجكتس والايديز اللي احنا داخلين عليها في محجوبات. من هناك لقيت انا عندي interest في managing الاندستريال سايد او عامة يعني الاندستري. فواحدة من البروجكتس اللي كانت in the pipeline هي محجوبات الغذائية و this is what I manage currently. I took the initiative إنه أنا to go further في اللاين ده. فبدأت to do my own research, understanding more about الصناعة, especially the background حقي is not engineering, learning a lot about food safety, management, going to معارض، أي معرض بتاع food، أي معرض بتاع صناعة أنا I book my flight وبمشي. anyone who's in this industry بتكلم بسمع أي زور عندي interest إنه أعرف أي حاجة يعني حتى الحاجة اللي حنشتغل فيها ولا اللي ما حنشتغل فيها for the future يعني بتكون useful معلومات للزور. من هناك I started working as a business development specialist وبدأت halfway البروجكت بتاع محجوبات الغذائية and then I established محجوبات الغذائية as what it is today. هي عبارة عن 3 divisions. repacking unit مصنع حلاوة وحلويات وطحينة وطحنية اسمها الوافي البراند you're familiar with it.
and then currently هسه عندي an oil factory تحت processing. الفكرة كاملة قايمة على أي حاجة نحن بنزرعها في محل الأولاد الزراعية بيحصل لها adding value branding و proper marketing and it's for the local market والend target حقنا إنه هو الحاجات دي ماشية للصادر. فأي حاجة نحن بنزرعها plus anything that is marketable as a Sudanese product or made in Sudan, let's say. فدي الفكرة عامة كده. الindustry ده is dominated by males and giants, let's say. في brands giants كلها dominated by males وفي brands smaller but also dominated by males. و a lot of يعني a big part of industry ذاته في ذات نفسه is very traditional. You're talking about a very traditional market or traditional men, let's say. دي في ذات نفسها كانت challenge كبيرة شديد. كيف إنه الزول يتعامل مع الماركت دي، كيف to understand the language اللي هم بيتكلموا بها. أنت being a female, young وحكوشة as they call. فكانت حاجة يعني really challenging بمعنى الكلمة. يعني كل الفولدرز اللي تحت البنات خدتك فيها. Yes, precisely. وبعدين أصلاً هم يعني ده ماركت بيفتكر إنه الفيميل دي ما مفروض أصلاً زول يكون بيتكلم معه أساساً ولا يرد على كلامه. ناهيك كمان إنك أنت بتتبايع وبتتشارك مع الزول ده وبتتفاكر معاه وهو يضطر إنه هو to take your advice. It was a very few years that were quite rough يعني. كم سنة؟ هسه now I'm in almost 9 years now. وكم سنة كانت صعبة لحد ما تقبلوكي؟ والله هي لحد هسه ما كسب هي القصة دي لحد هسه نوعا ما كده يعني هم يتقبلوا الواقع ما خلاص ما هي أو أنتي خلاص عرفت فبقيتي شايفاها سهلة أكثر يعني. يس ممكن برضو لكن في النهاية you force them ما في طريقة. حيعمل شنو؟ حيضطر هو عايز يتعامل مع البراند دي ولا الشركة دي he has to لازم بأي طريقة إنه هو يتعامل مع الناس دي. لكن يعني دي it's a general thing. حتى في السوق لما تحومي يعني أنا بحب دائما لما نمشي أي بلد أول حاجة بدخل السوبر ماركت وأقعد بعين وبشوف الحاصل شنو بمشي أسواق الجملة عشان just الزول to compare نحن وين والناس دي وين. اي سبلاير بحب امشي اشوف المصنع حقه من يعني مش من ناحيه كواليفيكيشن وكذا لا عشان تو اندرستاند ذاته حاصل شنو في الاندستري دي. في كل الستيجز حقت المصانع انا كنت واقفه at every single commissioning وانستليشن حق المكان. لازم الزول يعني تو اندرستاند بالضبط الحاجه اللي هو شغال فيها. الأصعب من ده إنك أنت لازم تكون بتعرف 200% more than الناس اللي معاك لأنه majority of الناس دول حيكونوا male فأنت لازم تكون a step ahead. yes لازم تكون a step ahead منهم just for the sake of إنك أنت شنو yes I know أنا بعمل فيه شنو ما عشان أنا I'm female معناتها يعني أنا ما أعرفها. فمن هناك اتعلمت إنه لازم البزنس حقك ده انت تكون عارف الانز والاوتس حقته. you become an engineer, you become a محاسب, you become a finance manager, you become supply, you become everything inside it. رياكشن نهضر دي بدل اي حرفيا yes لا it's a very tedious definitely it's a very tedious حاجة صعبة شديد to be multitasking في نفس الوقت you're exerting double the effort الميل بيعملها لأنه you have to prove yourself إنه it's doable. لا هي بتتعمل ما في حاجة اسمها it's not possible أو لا أنت ما بتقدر تعمل الحاجة دي أو الحاجة دي ما حقت بنات. منها يعني تعلمت patience الصبر persistence تكون أنت very persistent allow people everyone to join لأنه بعد شوية بتتعب فلازم الناس كلها تكون معاك في البروسيس دي. most important إنك أنت تكون confident of your decisions.
تكون very واثق وتبورتري الثقة دي للناس. لكن كيف you develop confidence about your decisions؟ كيف يبقى always انت ماشيه على ماركت صعب وكل التحديات اللي سكرتيها، كيف تكوني confident؟ كيف you develop الحاجه دي؟ والله بس شو تقوي قلبك يعني الكونفيدنس ده decision making ده في حاجات بتكون قط بالاحساس، انت تحسي الحاجه دي صح ولا الحاجه دي غلط. الحاجات الثانيه يعني to do مثلا with let's say تسعير، حاجات دي كلها trends وحاجات بتشوفيها انت. ف what's important is information. عشان كده احنا قبل كنت بقول انه it took me so long لحد ما انا افهم اللانجوج اللي هم بيتكلموا بها. الليله يعني 70% من المبيعات في سوق السودان عباره عن سوق جمله وchannels dominated by سوق الجمله، وفي مشكله كبيره بتاعت information flow في الحته دي. فاللانجوج حقت الناس دي يعني you need to work very hard to understand. لكن at the same time they also have to respect you and to take you in عشان يخلوكي part of السايكل. لما تطلعي مثلا مصر let's say كاكزامبل قريب، هنا بتحومي في السوق ما في females في دكاكين owners لدكاكين، ممنوع الحاجة دي أصلا ما منقولة. كمان تكوني داخلة انت female داخلة في السوق ما as a buyer، يعني this is ده المتعودين عليه. الحاجة دي يعني it's very shocking. أنا بتذكر لما كنت بجي داخل سوق التلفونات طوالي يعني كانت يعني ظاهرة غريبة، وهي لحد هسه ظاهرة غريبة. لكن الغريب فيه شنو؟ أنا ما شايفة يعني المشكلة، وأن الحاجة دي is يعني هي حاجة مور نفسية إنك أنت تبريك البارير ده أكثر من تخلي زول هو dictate شنو الأوكي وشنو الما أوكي. الحتة بتاعت الصناعة دي is difficult let's say. واحدة من الحاجات برضو كنت بشوفها غريبة إنه job opportunities عامة ما بتلقي بنات بيقدموا practical part حق الانجينيرينج، كله theory أو behind the office. ليه البنات ما بيقدموا؟ المشكلة شو؟ إنه البنات يكونوا هم المهندسين operators في المكان. كل البوزيشنز to do with the field work why not؟ دي واحدة من الأسئلة دائما كنت بسأل فيها. Then comes the biggest challenge. Amel getting married. دي كانت يعني it was one of the most يعني difficult stages in my life. أول حاجة أنا يعني الحمد لله I'm married to someone who is very supportive of females عامة, working women. He understands what we're trying to do or what, yes, and appreciates it very much and is actually my supporter في الحتة دي along with my father of course. لكن دي ما كانت المشكلة. المشكلة is not getting married. المشكلة is having kids and continuing بنفس البيس وبنفس الانرجي. يعني الحاجة دي is extremely difficult and I think مفروض عامة السوسايتي to stop giving the woman the choice, enforcing الستيغما حقت انك انت لا عيب تكون شغال بعد ما حرام على العيال. كل الحاجات الناس متعودة تسمعها. ليه ما زول يعمل الاثنين؟ هل المرأة دي اللي هي she gave birth للعيال ده اللي هي went through a very يعني أصعب حاجة giving birth دي، هل أنت you're able to judge الأكثر منها هي بتقدر تستحمل شنو ولا ما بتقدر تستحمل شنو؟ فأنا أفتكر يعني الناس لازم الستيغما ده شوية تنفصل عنه، أو الwomen ذاتهم يكونوا more stronger in decision making. فإنه يا أخي أنا I can do it the moment أنا ما بقدر أعملها أنا براي يعني هتنازل من الحاجة دي، لكن ما تبقى شغل بتاع guilt tripping وهكذا. فدي كانت واحدة من الحاجات الصعبة. لكن أنا عملت شنو؟ كنت بشيل معايا my newborn المكتب. يس كنت بشيلها لأنه أنا كنت في challenge. يعني أنا شايفة إنه أنا لازم أثبت للناس إنه أنا بقدر أعمل الحاجة دي. الأهم من ده كله لازم تثبتي للفيميلز اللي معاكي إنه أنا يعني everyone can do it. if your leader can do it معناته أنت ممكن تعملها. فمنها
الفكرة كان إنه أنا أعمل لي نيرسري في الشركة لسه ما نفذتها لكن شغالة عليها يعني. لكن يعني في ناس ممكن يجيبوا عيالهم من المكتب so long as ما يكون في إزعاج الناس المضطرين يعني شديد، بالذات النيو بوينتس اللي بيكونوا يعتبر يو انفست في الفيميل، وبعد شوية تقول لك والله أنا ما بقدر أشتغل عشان ما بقدر أوفق بين الاثنين، فهذا بكون آخر حل يعني خلاص ما مشكلة جيبي معاكي your child at the office، لأنه أنت الزول لما يكون معاني منها you understand exactly الناس دي يعني وين في مرحلة، وحرام الزول to just you know give up الفيوتشر حقك عشان حاجة يعني بسيطة لكن هي كبيرة في نفس الوقت. It's a difficult one I must say، لكن ما في حاجة صعبة يعني الزول يعني بنتك عمرها كم سنة؟ الأولى ولا الثانية؟ ما شاء الله. اثنين هم. الثانية برضو كان نفس الشيء، كنت شايلة هم، لكن جات الكورونا لما ولدتها كانت الكورونا، فاللوك داون كان جا في مصلحتك، لأنه بعد شوية بتحس روحك أنت تعبان شديد، لكن ما ممكن تقول لزول أنت تعبان، لازم بس تكون شغال مدور. لكن eventually يعني خلاص الناس اتعودوا على إنه السيكتور ده is led by a female. yes البنات ممكن يكونوا equally the same as men، ما في حاجة يعني بتوقف، لازم يكون في confidence across all يعني من المale and the female. What life teaches you in general, be patient, love what you are doing، خليك يعني واضح مع الناس، انت what you are be reflected في البزنس and everything becomes easier. In terms of leadership يعني what sort of leader would you like to be, how would you like people to be led، والباقي بيجي it falls in place basically. Read a lot, research a lot، أي opportunity ممكن الزول يلقاها، listen to الناس، visit، يعني يكون في دائما حب الاستطلاع، معلومة مهمة ولا ما مهمة، بتفيدك في حتتك ولا ما بتفيدك، يوم من الأيام حتكون أنت بتستفيد منها. precisely. يعني patience وتعلم في حياتها زقادة، persistence كان في حياتها زقادة. في حاجة برضو very interesting لكن حنجي لها في البارت على leadership، لأنها هي بس واحدة من الحياة زقادة، ما عارفة انتوا انتبهتوا لها ولا لأ، إنه واحدة من التحديات للموظفين بتاعنا هي نفسها إنه موضوع الأطفال، فكان ممكن تكون أنت الخيار أوكي خلاص أنت ما قاعدة تشتغلي بس سيمبل يعني، لكن شيء took a decision يعني إن شاء الله يعني تنجح النيرسري وتكون كده example، لأنه خلي واحدة من حياتها حنناقش نفيسة إنه موضوع الدومينيشن بتاع حتى الوركينج سبيس اللي اتعمل يعني اتخذ قرار رجال، فعاملين الوركينج سبيس بانها تناسبهم هم. صح. فانا متاكده ان في ناس كتير حيكونوا عاوزين يتكلموا عن نتكلم اسمع اكثر عن الليدرشيب، لكن انا حدي نفيس الفرصه تتكلم لنا عن البارت الجاي، واحنا البارت الجاي عن الامبلويمنت بوزيشن بتاع البنات، كيف السودانيات in terms of الامبلويبيليتي بوزيشن بتاعهم في السودان عامل كيف. First, may I note all the preparation اللي أنا جهزتها for this session was already talked about. Later we're going to come back in detail. I think when we talk about the labor force, in a recent research عملناه تقريبا عن Super 9 لو جايزة. We had from a respondent our target segment was entrepreneurs. So we had 277 firms that responded to our small businesses that responded to our survey. They had a total of 1,155 employees. As you can see, female employees are way below the male. So that was the first observation. The research was mainly analytical. We didn't get into details. We want validation or further insights من عند الزوجة ماسكة
hire executive offices, you deal with female labor force and labor market on a daily basis. So I think الحتة بتاعت women are underrepresented in key fields. You've already touched in sectors like finance and engineering and tech. Specifically زي ما قلنا هنا في السودان بالذات إنه في أقسام في كليات معينة أصلا في law إنه البنات ما يخشوها. ثاني شيء برضو حتى الوحدة اللي بتخش مثلا هندسة مثلا في الجامعة ده she's shamed يعني that's something we see في الجامعة يعني بنات هندسة I'm so sorry لكن نقول بنات هندسة زي الأولاد والشينية عشان ما يخشوا. فالمهم I think في research عملنا Glassdoor found that 68% of women accepted the salary they were offered, where nearly half of men surveyed negotiate before accepting the role. الحاجة دي is like a huge thing called imposter syndrome. حتى the higher ranked executives and leadership CEOs of another female, imposter syndrome that they all feel inadequate and they all feel like what was given to them is not enough. It's what they're worth. Yeah, exactly. So I think we need your insights from other. Okay. As employer first, of course, and then of course your experience as an employee. Yes. طيب. Definitely, I agree with the statement دي إنه women are generally underpaid than men. Like in a system where there is no system. So if you're actually working in a big organization, you had salary grading scale. Grading that is a sequence or result of qualifications, requirements. يعني ما فيها discrimination between والله الجوب ده هيكون female led or male led. والدليل على ذلك انك انت لما تكون في الحته بتاعت العماله الباكينج بتلقى انه السالري is the same whether هو ولد ولا هو بنت. The salary is the same and so forth. Negotiating I think اصلا المرأة استسلامية من طبعها. فالحاجة دي without ما يحسوا هم بيكونوا يعني okay with everything. لكن once هم يدخلوا into the system and then they understand the value حقهم and they get appreciated ويكون في confidence built فيها then they start negotiating. فالحاجة دي is a cycle يعني that goes on. شايفة مازن بتضحك. And then they start negotiating. أنا هنا I'm a business owner but at the same time an employee of a business. It's an insight from both directions. I don't know how the market outside يشتغل لكن I would assume yes عشان أنت بنت خلاص يلا أنت خلاص كفاكي كده. definitely. هل لاحظتي في الانترفيوز اللي انتم عملتوها في المصنع او في اي حته انتم كنتوا فيها هل لاحظتي انه في فرق في الكومبتنسز بتاعت البنات against الشباب في certain positions يعني مثلا والله هم they are good مثلا في الماركتينج لكن they are very bad مثلا في الفاينانس هل في اي حاجات زي دي لاحظتيها؟ No, not precisely no. يعني لكن ممكن يكون slight changes differences مثلا شوية confidence going speaking لكن دي بتكون بس خوفة. أول ما you start working you notice the behavior and then they start shining out. بالعكس أنا I think females are more detail oriented. They're more loyal to their job. Once they feel secure they excel في الحتة. Once they know what they're doing and what they want they even excel more. فالحاجة دي really just starts with confidence. which أنا I think هسه recently يعني الحاجة دي بدأت تتغير. بقى في more confidence لأنه the women noticed إنه I can be independent. I can do everything alone. I don't need to be dependent on someone to do whatever it is I want to do. بيبقى بس they just need a push. قلت لكم في business leaders هنا انا ما عاوزه اعين لهم لكن قلت لكم secure if they are secure they excel. تفضلي يا حسناء. I'd like to add لو يعني بال percentages دي حقت ما اعرف اذا في behalf of الستارت ابس لو جينا على private sectors او البيج companies
companies, part of our corporate sustainability and social impact, organizational behavior اللي هو بيقيس فيه الجندر percentages زي الماتوريتي حق الورك فورس زي كده. الايج. ايوه. فبنلقى انه مثلا في شركات الاتصالات في السودان، انا بحكم برضه السودان، الفيميلز percentages عالية جدا جدا، يعني 40% لحد 50%. لكن نرجع نجي تاني مثلا للاندستريال كومبانيز CDC حجار النال، بنلقى انه البرسنتج ممكن من 20 ل 30% فقط. فقط. And this is due للاندستري ورك فورس اكثر من هو الناس اللي قاعدين في المكاتب. والحاجه دي برضه لها علاقه ممكن نقول الكالتشر ستيغما اكثر من انه الشركات دي ما بتوظف، لا الشركات دي بتوظف اي زول وفاتحه جوب الايكوال opportunities لكل الناس، لكن للاسف people who come and apply بيكونوا mainly are males، فهي دي بتكون المشكله الثانيه يعني في الحاجه دي. بلس قوانين العمل، يعني في الليبر فورس بعد الساعه 8 ما المفروض في سيده تشتغل في البرودكشن لاين مثلا، صح. او في التكنيشن في التاور. فدي واحده من مشاكلنا برضه الثانيه، في حين انه لو جينا للحكومه بنلقى انه نسبه السيدات او الفيميلز ان جنرال are more than 60%. فاحنا المفروض بعدين احنا كبرايفت سيكتور نعالج الحاجات دي. I think it's more to do with working hours. يعني الحكومة ما تتوقع إنه الزول حيكون شغال بعد الساعة 2 و 3، لكن البرايفت سيكتور اللي النايت شيفتس في قوانين، يعني في ولايات ممنوع إنه أصلاً to employ. فيلا دي واحدة من الحاجات اللي برضه this encourages الناس إنه هم to break، إنه هو بيستعمل طوال القانون، يعني لو هو عايز يشتغل لا يقول لك القانون. فدي واحدة من الحاجات definitely that needs to be يعني revisited. أنا بس عاوزة أسأل، هل في أي لحظة من اللحظات في أي وظيفة قدمتوا لها قال لكم السالري كم وما قدرتوا تنيجوشيت، أو يو أكسبت لو في واحدة يعني مع الستمنت دي ما قدرت تنيجوشيت أو حست شيء شاي كده ترفع لنا يدها 1 2 3 4 الموضوع ده ما على صعيد سالري، ما على صعيد سالاريز على صعيدين. And I remember the last year I couldn't negotiate. Yeah. خجلتي؟ Yes, I think يعني حسي back يعني when I look back then يعني هي كانت يعني ممكن تكون 50% the marginal طالع لك يعني دي تعبانة زي ما بيقولوا. حسي لو ما انت بتتكلم عن الموضوع I don't think I would realize it then we were raised this way. احنا يعني تربينا طريقة إنه بالذات إنه الزول اللي كان negotiate he was a big man, an old man. فكان زي عيب I'm a business owner. بعدين يعني ما خلاص كفاك ال 15% ده، ليش انت اكتر من كده؟ صح؟ الحمد لله. لكن this is also due to just men being tougher في negotiation. Yes. انت بس you don't يعني ما aware of how far I can go. One part of it yes الculture. اثنين برضو unawareness of the market، يعني how much should I be negotiating. انتوا بتكونوا بتفكري مش بس لا عيب، لكن طيب يمكن احتمال هو يكون صح حين في الاريا صح وانا اكون I don't know enough. ف this is yes exactly precisely. في واحدة من البنات رفعت مع صديق حاجة في الحتة دي، في إحساس كان مختلف وقتها أو whether you agree so far. تمام. اوكي تمام. thank you حسنا for the inputs، ونمشي للحتة الجاية اللي هي احنا إذا تكلمنا اوكي احنا قادرين كبنات ناخذ positions وننافس في وظائف فبتيجي ستيبس ثانيه leadership. اوكي احنا عندنا مشاكل اصلا احنا to access certain مثلا jobs room لان احنا competent due to whatever كان confidence تكررت كثير، يعني من كم مره ذكرتيها موضوع الكونفدنس ده، يعني بيخلينا كده دايما راجعين لورا. وموضوع موضوع برضه الخوف برضه هو related للكونفدنس. لكن نيجي للليدرشيب نفسه، يعني والليدرشيب بالذات في البرايفت سيكتور يعني. فبرضه حد نفسها تدينا شويه انسايتس وهنيجي نشوف الليدرشيب من وجهه نظرك. So on an international kind of way, today there are more female leaders in Fortune 500 businesses than there has ever been in its history. But still
putting this in mind, a study published by global consulting firm, which is a group, found that women outperform men in 11 out of 12 key emotional intelligence competencies. These competencies include emotional self-awareness, empathy, conflict management, adaptability, and teamwork, all essential skills for effective leadership in the workplace. So putting this in mind, and the fact that only 6.4% of the Fortune 500 are led by women, where's what's going? I will add multitasking. انت ذكرتيها برضه انه الحاجه انه احنا او البنات يعني عندهم القدره دي اكثر من الشباب فكده كل الحاجات دي ورينا رايك. So what's leadership في البدايه اصلا بالنسبه لك وبعدين خلينا نمشي. Okay. أنا my simple understanding and belief in what leadership is basically bringing the best out of everyone and bringing everyone together to give you the best results. No one can do a thing on his own. In order to succeed, it's a group effort. فالgroup effort ده requires building confidence within الناس, creating high communication or يعني improving communication skills between the people, trying to teach people to disconnect, between an emotional and emotional judgment. Yes, and a professional. ودي مشكلة كبيرة هنا في السودان. مشكلة البنات سودانيات ولا مشكلة السودان؟ لا مشكلة السودان. Okay. مشكلة السودان. People do not understand, being a professional and taking things to heart. Very simple. الحاجة دي ما هنا it's a two-way thing في الفيميلز وفي الميلز. لكن I think يعني it's a balance. So the leader is the one who should be able to bring all of this together. In order for him to be able to do that, في السودان عايزين extra patience. Believe in waking up every day in the morning, making sure that you actually go to work. هي صعبة لكن every day I wake up وأكون ما عايزة أمشي الشغل. لكن because you believe in something and that when you're stuck in the same cycle بتشوفي ما في progress بيحصل لك شوية demotivation. لكن الحاجة دي is a short يعني a time. If you get sucked in this vicious cycle ما تطلع منها. As soon as you feel that you say okay I can take a break, disconnect, 2-3 days, you go back again into it, and so forth. لأنه if the leader doesn't wake up and go, then what's going to motivate the rest of the team? Yes, precisely, exactly. تفتكري شنو اللي مخلي البنات ما قادرين ياخذوا leading positions؟ هل مننا احنا ما يعني approach such positions ولا من السيستم ولا من الكالتشر؟ It's a combination of things. Culture plays a role. Again, I think we're on the way to breaking that cycle where the girl noticed or female noticed and know she can be independent and she doesn't need the male partner إن هي تكون independent on her. التركيبة أو يعني الضغوطات حقت الحياة برضو enforced الحاجة دي بنشوفها نحن في الحتة بتاعت labor market, unskilled labor, إنه lots of people اضطروا إن هم يشتغلوا عشان يساعدوا. فدي خلت الناس شوية إن هي تتقبل إنه البيت كله يكون فيه ناس شغالين. تاني شيء ability to just like break the barrier. يعني الليلة البنات ذاتهم من نفسهم بيخطوا أعذار كثيرة. لا أنا ما ممكن ما عايزة أكون مهندسة يعني أشتغل في الورك شوب ليه سخانة يعني الحاجات being Sudanese فيها. We have an example. We have a lot of training that happens في one of our engineering divisions محجوب أولاد الهندسية وبيجوهم a lot of خريجين جامعات للفيز بتاع التريننج والجوبز بتكون فاتحة لكن بيقول لك لا معلش أنا ما عايزة كيف يعني أنا أكون أشتغل في مكان ولا أشتغل في تركترات ولا أشتغل في هذا شغل بتاع أولاد. ف part of it is also the
female. في حين إنه technology has become so advanced. ليلة تقدر تركب اللابتوب it diagnoses everything. things you know have changed. البرسبكتيف حقها تغير. بعدين لو ما اشتغلت practical برضو behind the office بيبقى it's a bit you know doesn't make sense let's say or takes you longer to learn. فأنا بفتكر جزء برضو إنه البنات لازم يبطلوا شوية من الهكشة اللي فيها و just you know whatever it is you get do it. يعني go for it. ما تبقى كمان picky and choosy لا أنا عايزة الحاجة دي. في النهاية الجوب ماركت في السودان is very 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 small and very limited عشان إحنا نكون very واضحين. و you'll only be picked if you have experience, if you have you know you're qualified enough. Qualification دي ممكن تكون experience, language, skills, soft أي حاجة. It's changing شوية هسه it's changing. فنحن ما نبقى very picky and choosy. بعدين برضو واحدة من الحاجات إنه الزول بيربط الشغل مع تخريج من الجامعة usually يعني. I noticed recently كده إنه الناس بدوا يشتغلوا while at uni building skills. الحاجة دي is very good later on لما الزول يدخل في عالم العمل. تقصدي إنه هم يشتغلوا أثناء ما هم بيدرسوا؟ yes ما في حاجة بتمنع. وين المشكلة؟ نحن we have so much time. البلد دي فيه so much time spare time لأنه يعني في حاجات كثيرة مفتقدينها. فالناس هيعملوا شو better than work. دي برضو بعدين واحدة من الحاجات اللي بتخليني كل يوم أصحى ما في حاجة يعني might as well put all your energy and focus في الشغل في شنو better than this. There is nothing to do. فلازم البنات برضو to start you know working at a younger age. maybe دي بتديك فرصة أكتر later on لما تقدم official work إنه والله yes I have experience. character builds your confidence, breaks the barrier ده by the time أنت تصل للofficial market. وما في حاجة you know it's very very simple stuff. هل بدأت تلاحظي إنه بدأت الحياة تتكسر في across الجنريشن؟ يعني مثلا والله البنات اللي كان مثلا خريجات في مثلا بداية الألفينات يحسي مثلا او الناس اللي بعد التسعينات هل بدأت تحسي انه والله في بدأت تتغير حاجات ولا يعني ما خالص ما واضحه؟ والله in all honesty انا بفتكر الناس اللي مثلا تخرجوا في الألفينات more responsible than الناس هسه في التسعينات. في شويه يعني عدم responsibility كده ماشي مع الجنريشنز. حاجه دي two way by the way it's not يعني a female or a male لكن I don't know الكوز حقها شنو لكن maybe I would think إنه part إنه الناس صغار بيجوا هسه يعني الناس بتخرجوا very young من الجامعة. أنا بتذكر أنا يعني عشان أقرر أنا حقرأ شنو أنا صحيت من النوم أنا ما عارفة قبلتها على هند أختي هند قلت لها أنت هتقرأ شنو؟ قالت لي أنا حقرأ accounting and economics. أنا science based كنت ماشية engineering قلت لها okay economics sounds nice خلاص أنا حاعملها. That's exactly how I chose my career. Not a single time ولا جزء من حياتي أنا قرأت economics ولا accounting في المدرسة. That's how I made my decision. فأنا بفتكر الناس يعني بيختاروا حاجة وكل ساعة يعرفوا هو عايش شنو أيوة ولا ماشي على وين ولا I noticed دي برضو زيادة أكتر هسه إنه يعني I started taking in a lot of ناس مع الوقفة بتاعت الجامعة في a lot of applications بقت تجي من students that are in between قراية مصيرهم يعني لسه on hold they wanted to start working بدل ما يكونوا قاعدين مضيعين زمنهم. فبتلقى الناس هو بيقرأ في حاجة لكن التالنت في something else. فدي واحدة برضو من الحاجات انت لما تشتغل بدري you start picking up and noticing انت بتحب شنو بتساعدك شوية later on in making in your life. As a leader وبرضه نصيحتك للناس اللي ممكن يكون في leading positions كيف بتختاري الموظفين حقينك؟ يعني إذا في حاجة تنصحي بها لأن واضح إنه الاختيار ده حيأثر على حياة كثيرة والله this is a very difficult question I must say. لكن لأنه from the usual يعني الورق ممكن يكون بيقول حاجة لكن في
الانترفيو it's something else. then لما تبدا تشتغل مع بعض دي حاجه ثانيه كله. بعدين في يعني هابت كده انا ما عارفه يعني الاوريجينيشن حقها وين، لكن قانون العمل السوداني ما بيساعد انه يعني الزول يكون himself. for instance كون انك انت بتكون on probation 3 شهور الاولى، بتلقى انه الموظف ده he acts يعني اصلا هو he's useless حيظهر لك طوالي. لكن الواحد اللي بيكون انت you can't really make a decision، بتلقى انه 3 شهور الاولى دي هو he's acting. بس شفت 3 شهور ويوم اول ما القصه تبقى permanent طوالي الحاجات بتظهر behind. فالحاجه دي is a skill you build up through time of how to screen from body language, ambitions ذاتها حقت الزول when you're interviewing, the way he speaks, the way he thinks, you know, all these little psychometric tests and stuff. Results حقتها بتوري. It's not something easy as people think. بعدينك في جزء كبير وفي النهاية you know الزول السوداني ده لسه عنده البارت الايموشنال فيها. it's a difficult one. يعني أول ما أنت تبقى to start choosing that line طوالي بتتصنف أنت يعني aggressive, you know ما إنساني، ده شايف نفسه حاجات كثيرة شديد. دي بتكون really a reflection of just being straightforward and professional and أنا you know ABC انتهينا الموضوع. Usually it's not an easy one for anyone who wants to يعني do his work. صراحة it's not easy. وبعدين to be honest الزول الحاجة حقتك أنت بتبدع فيها وبتشتغل فيها لأنه it's yours. This feeling is a very difficult يعني one to give when something you're not comfortable enough in an environmental interview, or you feel like you know okay you know this is worth it إنه أنا أمشي and give my all. alright. في زول عاوزة الحتة دي ولا نمشي الحتة الجاية؟ لأنه المرحلة الجاية ما خلاص إحنا تكلمنا شوية عن leadership، فلازم نتكلم عن entrepreneurship. وentrpreneurship in a way it's a leadership. في النهاية أنت أو أنت عاوزة تبدي business، عاوزة تليد البيزنس ده عشان it's a leadership. لكن نمشي لنفسة ثانية ونشوف الانتربرنورشيب في السودان للبنات. So from the same research شفنا إنه the amount of co-founders يعني male to female برضه there's like a larger gap في founders أصلاً يعني من الemployees. واحدة من الحاجات اللي يعني لاحظنا فيها إنه some of the entrepreneurs اللي يعني we work with وكده they go ودي حاجة عامة يعني يقول لك إنه they have to make up an imaginary male co-founder أو they have to have a male co-founder يعني for real عشان يقدروا يمشوا حتت ولا الناس تتعامل معاهم ولا كده. that could be a reason أصلاً إنه there's a high percentage of male co-founders. You know they're necessary for business يعني. ثاني I think في statistics that in the Middle East and North Africa business owners among women make up less than 10% of the entrepreneurial world as a whole, but they have a growth expectation of 37% in the region there. So I think throughout the regions that from the statistics or from this research, you know, from worldwide, the Middle East and North Africa is considered as one of the brightest futures for women in entrepreneurship. So we do have negative statistics, but how do you portray the future for young entrepreneurs and females? And I think part of why the gap is big is probably because you know creating your own business means taking risks. A female is usually not a risk taker. Like this is due to the fact that she's a wise decision maker. فبتلقى الفيميل هي بتنظم البيت، مصروفات البيت وهكذا education حاجة. She's always the one who's planning and making decisions when it comes to financial related stuff.
having your own business equals risk, taking risk. الميل usually is يعني haphazard أي حاجة ما في مشكلة اللي عنده هاي ممكن كله بيتصرف لكن female is always wise with decisions. Maybe that's why the gap is a bit big in this area. When we talk about the future for Africa and the Middle East, and I think it's because Africa and the Middle East are still immature as compared to the global market. And since this is a trend now, when it's important worldwide perspective أصلاً قاعد يتغير towards leadership and women empowerment and women's role in business وهكذا الحاجة دي Africa will be lucky enough إنها هي يحصل فيها implementation. Also look at the dynamics حقت Africa economy ذاتها based on شنو. You look at the breakdown حقها هي عبارة عن كلها دول زراعية. And then you look at الزراعة and you find female هي dominating في الحتة دي including Sudan. 60% of the population حق the west of Sudan is female from the total working in the field. فبالتالي it goes without saying this is going to be the future of this sector, and that's why it's very important now if you look at the global trends and the link between leadership and women and empowerment in Africa. It's a very direct relationship for that specific reason because it's going to be about food and water, food security, food safety, food everything. انت في البدايه ذكرت لنا يعني تخلي جزء من الحياه الاجابه للسؤال اللي لسه هساله لكن انت بتقدر لو جينا تكلمنا عنها انت كلاسترنج قلتي انه والله يا اخي يمكن الجاب ده عشان الريسك تيكينج وانه وي تيك يوجوالي وايز ديسيجن زي بناخد زمان كتير. طب شنو ممكن يساعدنا ناخد ديسيجن اسرع او ديسيجن وايزر او تو ستارت تو مايند الجاب ده بحيث انه احنا نقدر تو ريسك تيك ريسكس لكن وايز ديسيجنز. فشنو ممكن تنصحي بها البنات اللي عاوزين يبدوا البيزنس ديسيجن ميكينج؟ I think part of the decision making is also related to the access to finance. Leila, are you starting your own business with your own invested or savings مثلا ولا do you actually have access to finance? When you have access to finance, the decision made is much easier. فنقوم ندخل في الحته بتاعت finance. ايوه finance accessibility to finance. Do women and men get the same treatment? I think again it goes back to women thinking that they don't. Like, have you approached? Have you tried? This is the question. لأنه whoever is funding definitely doesn't look at أنت والله ميل ولا دي ما في الكاتيجوري أصلا حقتهم ولا في بالضبط كده. Have you tried? Try and then maybe things will look different. Like in most of أنا شايفة startups are people who have started from home from a small idea that happened to work and now I need it to become bigger. You can't go bigger without help. That's يعني definitely ما في. Help means money. Yes, helping. أنا قصدي help بمعنى إنه financial help from a proper institution. Yes. Local banks. I don't think also it's a male-female thing. It's more of a stigma إنه الفيميل doesn't want to go عشان القصة دي فيها جري وسككات وسوق ده وسوق ده وسوق ده. Usually نحن a bit يعني relaxed. Let's say يكون ما عايزة الextra effort دي لأنه she has other things that she has to worry about. كمان نبدأ فيها من صباح الرحمن أنا أكون ساكي لي في البنك يس precisely ساكي ورقة لكن يعني حابة أقول لكم إنه الحاجة دي عامة whether you're a female or male or a company the culture يعني عام كده حاصل في السودان so it should not be a reason to يعني stop you from going further. في هنا أي شابات بدوا بزنس شايفين إنه الحاجة دي صعبة شديد تفضلي يا سارة. هي أنا ما شايفها صعب شديد لكن لاحظت عليها لما تكلمت عن إنه لازم يكون في ولد معانا في البتاع. تذكرت قصتنا لما بدينا جريني. أنا عندي ستارت اب اسمها جريني ومعي تاني بنتين وكان بدأ معانا ولد. الولد ده عنده بيزنس أو بيمشي الخلا وبيعمل شغل عظيم شديد. لكن نحن طردناه من التيم بتاعنا بعد شهرين لأنه كان ما بيعمل حاجات يعني أصلا يعني حتى كان صغير شديد الفكرة
وكنا ما فاهمين بزنس ذاته زي الناس لأننا لسه ما كنا دخلنا شغل. لكن قعدنا معاه قلنا له الحاجات المفروض تعملها 1 2 3 4 ما كان قاعد يعملها فطلعنا فبس عادي بيطلعوا الموضوع ما خطير. اوكي. I think that's because usually males don't like taking orders from females. It's as simple as that. يعني حتى لو هو عارف إنه this is the right thing لكن هي بس أنا كيف البنت تديني تعليمات ولا أوامر مع إنه هو يعني بيعمل شغل عظيم شديد السيح بيركب لأنه برا شغل ما في تاني زي اللي هو- شغل تاني. أيوة. لا هو من زمان بعد فيه شغله الثاني بيمشوا يركبوا انترنت للناس في خلا فحاجه عظيمه شديد لكن لما كان معانا كان ما بيعمل شغل فالحاجه خلاص دي انتم موجودين ليه بالشغل؟ هي زي احنا كنا شغالين اليوم الحاجه دي كانت اهانه شديده. This also goes back to the upbringing حق السودانيز family. لا the mother هي البنت ممكن تقوم تمشي تعمل اي حاجه لكن الولد لو عايز كوبايه مويه بيجيبوها له فخلاص هو بتعود انه انا الفيميل الشخصيه دي this is her role و this is her job ان هي تعمل الحاجه دي فالحاجه دي بتكون ماشيه معاك لقدام بتلقى البيهيفير ده نفس البيهيفير throughout الجامعه لحد ما تشتغل until ما he finds the person who says no at work انا ما حعمل لك وما حغطي لك ف you have to deal with that. في هنا زولا برضو بدأت بزنس او شغاله في البزنس وعاوزه عاوزه تشاركنا اي اكسبيرينس في الحته دي انه دومينيشن بتاع الرجال اذا كان فاينانس اكسسبيليتي ماركت ثينجز بتتكلم عن انه انت بداتي الستارز بتاعتك يعني بداتي من امبلوي لحد ما وصلت للمرحله انك تكوني ليدر او يعني مسؤول زي ما بيقولوا. ففي نص الاوبريشن في نص المعمعه بتاعت الاوبريشن how did you find yourself يعني to go out يعني انا still struggling على الموضوع ده انا لما خشيت في الاوبريشن عندي مشكله to bring someone يشتغل بدالي. ما الفكرة في إنه I don't trust أو إنه أنا مثلا perfection seeker لا الفكرة في إنه You can't let go. You can't let go. thank you. Yes. How did you manage this? والله أنا ما كذب عليك يعني لحد هسه أنا في حاجات كذا. Yeah. It's still a thing. لكن يعني as much as بتجيبي يعني there comes a level or a time sorry that when you find the people that speak the same language as you and think on the same level as you and respond on the same level as you while they treat their co-workers in the way you want them to be treated انت automatically بتلقي روحك you start letting go بعد شوية برضو also بتتعبي يعني كل ما تكبري كل ما you need to know I need to like let go and just give them and watch do the things that I still like to do on a smaller level. Yes. It's a challenging one. أنا عندي سؤال في موضوع الجروث والسكيلابيليتي في شنو نصايح في شنو يعني ملاحظات انت شايفاها ممكن تساعد البنات انهم they can grow يعني لأنه starting business especially زي ما انت قلتي from home starting small دي حاجة يعني manageable in a way لكن بعد شوية لما يبدوا يفكروا يكبروا ممكن تكون مشاكل كثير. Yes. Well, things that you will need to have on board with you. أنا طبعًا يعني it could be a difficult question to answer لأنه for me I haven't started something very small يعني طوالي جدعك في حاجة basically حاجة صعبة ف seeing a business grow from something very small and moving into something big البرسبكتيف حقها شوية different لكن الستيجز في النهاية واحدة يعني الربع فالزول يكون organized من بدري لما تكون مثلا الشركة صغيرة وما عملتي organization لها and by organization I mean a very simple system. Everything, yes, the system, you document everything, try and digitalize because at the end of the day it's all about information. The more information is organized and documented, the faster decisions are made, the easier you deal, you're confident with the decisions that you're making.
the easier you can go back, you know, to these decisions, and the easier you can see a trend اللي قدام هيحصل فيه شنو. فمن ما انت صغير start thinking with the system. How do I systemize الحاجة دي؟ لأن أول ما هي تكبر بتبقى very difficult إنك أنت to create a system to work with basically. بعدين السيستم بيديك يعني احساس بانه لما تيجي تتكلم مع زول تتكلم معاه ما انا عارفه. Yes. عارفه من وين لما السيستم بيستخدمها في الناس. Yes. When you say number you don't say this. You think? انا عارفه من وين وهي that can show you right. But it gives you confidence and we lack most of the time. Yes, systemizing الموضوع is very very critical يعني. Yes, precisely. Thank you. هنمشي للحته بتاعت الديماند سبلاي سايد، وهنا نفيسة هتدينا انسايتس عن انه كيف الماركت اغلب البرودكتس حاليا في السوق ما بس في السودان هي اما هي خلقت للبنات او هم البنات هم اللي بيتخذوا القرار انه يشتروا ولا ما يشتروا، ومع ذلك السبلاي سايد كنترول باي مين. ف in any way انا خلينا نتكلم، لكن وهي شوف نفيسة بتورينا خاصة انتوا قبل ما امل تورينا راية، هل شايفين انه اصلا السبلاي سايد الكنترول باي المين دي مؤثر في الحاجات الموجودة في السوق بحيث ان هي ما بتشبهنا ما محتاجين؟ هل حاسين انه احنا have been manipulated to use such things because maybe media or whatever? So I'm just كده برمي لكم افكار، خلينا نشوف نفيسة هتقول شنو. So a study of what is known as the women's economy estimated that the women's economy is about $20 trillion in consumer spending per year. That is bigger than the growth market in China and India combined. And women also account for 85% of consumer purchases. So despite this, only 11% of creative directors in advertising are women. And then they asked, I think a study by Boston Consulting Group, they asked, do you feel underrepresented by the marketing creative in the female economy as what should be produced, what should be given, and the answer was definitely yes. So this is a whole like a supply demand side and interactions of the market and ممكن ناخذ رايهم بعدين تسمعيني؟ طيب يا جماعه انا سؤالي بس ببساطه اذا حجم الماركت المستهدف البنات بالضخامه دي، واذا احنا الديماند سايد في السوق كبير كده لكن السبلاي سايد dominated by men, sometimes the supply side in terms of marketing او حتى in terms of production. Do you feel في اي لحظه من اللحظات انه الحاجه دي ما representative wisely، ما حاجه يمكن اثرت في الديسيجن ميكينج بتاع انه نشتري ولا ما نشتري، يمكن اثرت في انه تو سبند اكثر، يمكن اثرت في انه الحاجات اللي بنشتريها ام جاست يعني انا بس بحاول افكر. فرايكم شنو في الحاجات دي؟ رايكم شنو كيف ممكن الديماند السبلاي سايد since انه الديماند اغلبه بنات كيف تاثير الرجال في السبلاي سايد بس على الحاجه دي؟ بس أنا ممكن احكي قصه. يعني بتذكر لما جيت يعني لما جيت الجامعه هنا كان نفسي اشتري مركوب، مشيت كل محلات المراكب فقلت لهم عايزه مركوب لكن ما داير يعني بتاع الرجال مؤاخذه يعني الجزء بتاع الجسم يكون عامل كده، عايزاه يكون زي بتاع البلالينا كده. هو كان بيقول لي لا ده للاولاد لازم كده. فمشيت كم محل وكلهم كانوا بيقولوا نفس الكلام، يعني ما اشتريت طبعا. هسه حاليا في براند اسمها البركن لو بتكونوا شفتوها، يعني دي بتعمل ليه؟ لانه الاوردر بتاعتها دي بنات يس دي حاجه. الحاجه الثانيه حاسه البنات اللي بيبيعوا اونلاين ديل في فيسبوك وكده، بالنسبه لنا احنا كناس بنشتري بقى ديماند او ما ديماند، العرض بقى اشكال والوان وحاجات احنا عايزينها، يعني ممكن تكون حاجات صغيره شديد لكن السبلاير ممكن يكون هو يعني تاجر راجل كبير يعني بين هدومه ما قادر يجيب لنا الحاجه دي من الصين، لكن جابت البيت الصغيره دي ممكن تكون في الجامعه جابت لنا الحاجه الصغيره دي. فصراحه انا بشوف في السودان في السوق الصغير بتاعنا ده بقى في فرق، لما البنات خشوا في الحاجه دي بقى في فرق، يعني بقى حتى شكل يعني الديماند ذاته بتاعنا بقى شكله غير وبيجينا احنا عايزين اكثر يعني. انا برضو لو بتذكر عندنا تجربه كانت شركه بتاعت كوزماتكس، واحده من الشركات لما بدينا نخش لقينا انه
اكشلي ما في اي الوقت ده يمكن هسه الوضع يتغير، ما في اي شركه بتاعت كوزمتكس او سكين كير فاوندد باي بنات او مانج باي بنات. كان اغلبهم الوقت ذاك هم الرجال هم اللي حدايرين شنو؟ كوزمتكس لا برضه هم حدايرين شنو؟ وانا بتذكر كانت يعني في ونسه مع واحد من الجلابه بتاع سوق درمان ده، بس يمكن ما فرق معه هو حي بتناسيه ولا بتناسيه اي حاجه بتستهدف البنات بتجيب قروش كثيره. فانا عايز اشتغل في القصه دي، الموضوع ده بالنسبه لي انه بنات ولا اولاد او كده يعني. فلو ما في زول عاوز اضيف حتى هيك تفضل حسناء. في حاجه برضه في الفود سيكتور ما بينتبهوا ليها في ناس البرودكشن، يعني اقرب مثال مثلا الصلصه قبل فتره مثلا الزول بتاع البرودكشن قرر انه في الصلصه طبعا في زي علبه كده في زي غطايه كده بتاع بلاستيك بتكون من غيره، فقرر بتاع البرودكشن لقى الكوست عالي ومثل البلان كان زاد عامل لنا مشكله في الباكينج وشنو، قاموا خلوها طوال السيلز had dropped almost to 30% في شهر واحد. ليه؟ لانه الفيميل دايره لانه هي صلصه كبيره 400 جرام تفتحها كده بتقعد ممكن تخليها فاتحه كده وتستخدم اسبوعين 3 اسابيع، بتخد الغطاء بتاع الصلصه هو السيمبل الكوست بتاعه almost nothing، لكن بس عشان هو قرر والله يا اخي consumes time وشنو، فدي حاجه they do not even consider الكونسيومر ولا حتى مش مثلا سألوا الماركت، يعني بيشتغلوا زي وده ده على ليفل بتاع مصانع يعني، فما بالك باقي الحاجات. لكن الحاجه دي across all sectors، يعني لما تعايني للريتيل سيكتور نفس الشيء. من ناحيه فرنتشر مثلا تلقى انه الديسيجن ميكر في الفرنتشر شوب ده كله هو راجل، يعني هو اللي مشى الصين وهو اللي اختار، ويعني ما في اي علاقه بين what's needed and what you got across. يعني I can think of a million things where محلات العده for instance هو اللي بيمشي بيختار، هو يعني ولا ذاته في consultation في البيت مع الفيميلز what you think is you know needed what do they like الترندي شنو، في حاجات no كله everything is male dominate. لكن again عشان هم الفيميل اللي بدوا الفرصه دي، يعني تلقى روحها انها هي ما عايزه تتحشر تدي الاوبينيون اور انفورس الاوبينيون. برضه جزء منها انه خلاص يا اخي كده امشي انت تجيب a lot of by the way purchasing habits هو الراجل اللي بيمشي هو اللي بيقرر it's not the female في هنا، بس يعني في حاجات معينه كده يقول لا بس ما تجيب لي الا مثلا الصلصه الفلانيه دي، لكن the rest of the decisions is made by him. The way she dresses is made decisions that are you know made by the male. How much she spends are decisions made by the male. ليه؟ لأنه افتكر he's the one اللي هو اللي بيعمل القروش، معناتها أنا I decide everything. خلاص الزمن ده انتهى بعد ما في بعد. Yes, precisely. Yes, exactly. احنا هنا تقريبا جينا لاخر حته، لكن لو في زين سؤال اكروس كل الفارس اللي احنا وديسكس، لو في سؤال لامل، لو في تعليق احنا ما ناسينكم يا شباب. لو في حاجه تبقينا عليها، لو في حاجه تفضل يا ايمن. Thank you very much. Thank you for the opportunity. I think we enjoyed very much the discussion. Just يعني few comments and a question. Yeah, sure. I think with all due respect I agree مع حاجات، لكن في حاجات I think we need to think about. I think we need to think more في شراكات الكومبتنس في الطلبه الثاني regardless of الجندر. I think في شراكات كثيره نجحت. احنا نفسنا جينا الدنيا دي بشراكات ناجحه جدا، ولدنا والحمد لله كبرنا في وسط شراكه كانت بين رجل وبين امراه، شراكه انا افتكر انها كانت ناجحه. يعني كل زول كده يفكر في الشراكه اللي جابته للحياه دي حيكتشف انها هي بدات ما بين رجل وامراه. يعني I'm not making things easy, but I think yes في issues في الشراكات whether co-founder ولا founder ما بين الرجل والامراه، لكن I think it's good. حتى لو اختلفوا الخلاف ده ذاته هو المقصود، لان هذه كونسبتس هامه كثيره جدا في العالم. الناس بتتكلم عن diversity and inclusion. Scientifically it's proven انه الجروبس اللي فيها diversity، اخذنا مثلا diversity بتاعت الرجل والامراه more efficient than الجروبس اللي بتشتغل فيها نساء لوحدها ورجال. I think
إنه إذا في تجارب فاشلة حنقوم ما نبني عليها. نبني على الراشونال بس إن إحنا نشتغل كيف. I think الماتش between البارتنرز مهم. أهم من الجندر يعني أنا أختار البارتنر بتاعي كيف. دي مسألة مهمة جدا. البوينت الثانية أنا بفتكر but by the way we don't purchase everything. Almost we purchase 2% or 3% or we decide on 2 or 3% of what we purchase as a customer. That's what you think. Yeah. لا بتشتري من سينامون لكن بتشتري من سوق. Yes. الستاتستكس يعني تعتبريني انا مختلف عن الكيس ده. انا I live in a family where I have a wife and 2 daughters. This is my family. Proudly, I can tell you, I ask what they want. I get what they want. I'm very happy with this model يعني طالما إن it is within budget that we decided. طيب الكويشن then بأورجنايزيشن عملاقة زي وينتي جروب how have things been there when it comes to diversity? هل في policies to support the thing? Now the policy is not about only recruitment. It goes all the way in who's taking whose seniority for women. Again, this is not for just taking the box to say that yes we have 3 managers women. No, it's about the efficiency. في organizations شوية حساسة يعني مثلا النهضة الأفريقية as a sizable organization. أنا أفتكر في نفس لما I know sizes. I know that Tabaka, I know Condor, I know Alqana. I'm speaking about the big size and cash cows. لأنه غالبية investors will tick the box في small companies. When it comes to the cash cow, أكثر company في organization. Yes, المحلج الحوري. المحلج. They will not go and speak about diversity. They will speak about money. Yes. So how do you see it? طبعا يعني this is a very tricky question. One of our challenges and achievements I would like to say from the 3rd generation. الحاجة دي برضو مربوطة ممكن نقول بمايند سيت. الحاجة دي برضو قلت مربوطة بالمايند سيت حق الجنريشنز. مدى you want to let go مش بس gender بس برضو age group trusting letting go. فالحاجة دي is across Sudan not just مهدي بولاد or النيتشر بتاع الاوبريشن بتاع البزنس. الليلة decision makers or let's say founders will make decisions based on how much they see result and trust. It's a combination of 2. I managed to move away with the food decision. My sister Hind, who's right there, she's in the finance. Together, after a few years of working, we started looking into moving from a family business to a corporate setup. Definitely, it's challenging. Like an idea jack from the female side, and that's only because we're the first people from the 3rd generation to join the team. Like they were very open about it because at the end of the day, it's an essential part to grow and move on and for sustainability of the business if you want to carry on throughout the generations that are coming. But yes, it's a difficult one because we always have to think on an executive level إنه والله الأوبريشن ده ما زي الأوبريشن ده. بعدين في حاجات اعتقادات برضو يعني زي الأفريقية إنه جست ما خلاص الشغل ده حق أولاد ما بينفع. لكن ده ما زمان لما ما في communication ما في إنترنت ما في شوارع ما في عربات infrastructure دي كلها حاجات that makes life easier إنك أنت to be able to employ a girl or a boy in that position. نقوم نعاين للزراعة. طيب انتوا بتقولوا والله إنه الحاجة دي حقت رجال stuff and so forth. لكن بتمشي تلقى في الكونتراكت فارمينج is a different percent
من الفارمرز هم فيميلز هذا ما فيميلز شغالين فيعني this is exactly where your argument comes in ده كلام يعني خوفة let's say لكن let's النيتشر for instance عشان انت جبت سيرة المحالج I just wanted to give an example المنطقة دي also depends on الكالتشر شكله كيف فيها في الحتة الفيميل again هم actually farmers so available labor أو الكاليبر ذاته برضو are males اثنين believe it or not الادمن manager في المحل ده is a female ليه؟ لأنها she's more organized, she's tougher, she understands the environment فالحاجة دي يعني برضو again it's a stigma or thought يعني لكن when it comes to practice yes definitely ratio ما as equal let's say لكن it's gonna get there eventually so I hope I answered your question. I assume you Like it's a struggle. It's a struggle. I think by the day you see people in the management, you will find a way where you can boost considering culture, considering workforce. Now since I'm going for technology, Yes. we will not grow any more sorghum or sunflower using the old ways of farming. Now it's technology. So if it's technology, why are we still using the old way of the segmentation of the men over women على الموضوع? So I think day by day it will move. It's definitely a two-way thing and it's part of the female issue and at the same time it's the investor mindset. It's we just have to bridge the gap. Thank you for that. One last question or comment from any side, not maybe for him, from Hind. From him. هند هنا وين هند؟ انا افتكرتك انت اللي عاوز تسالي لكن I'm just kidding. فايزة عاوز تسال او عاوز يعلق. Also basically أنا بالمناسبة أنا بعرف من المدرب المسؤول فعارف تماما القصة هناك. I think yes دي الزيادة بتاعت إنه الميجوريتي بتاعت الناس اللي بتكون شغالين عشان يكونوا في ناس يكونوا هنا. يعني فعليا بيكون available بتاعت الليبر والحاجات دي. لكن I think إنه هل إحنا دائما في مصدر الدسكشن بنعاني من الموضوع من الدايركشن بتاع أو من السايد بتاع التشالنجز. Do you believe إنه في opportunities? Do you think إنه الwomen عندهم actually أسلحة إحنا بنقول عليها مثلا أسلحة بالنسبة للبنات يعني في البزنس عموما بتخليك هم قاعدين actually إنهم open doors and to get more opportunities ممكن يكون في بعض الأحيان ممكن يكون إحنا كأولاد ما قادرين ناخدها. And I think إنه يعني ما أعرف if you agree or disagree with الحاجة دي and if you agree with because there are any examples or evidence of حاجة لأنه أنا personally I believe إنه actually في more opportunities and دائما بيكون في حاجات ممكن البنات يعملوها ويقدروا إنه close deals بطريقة معينة ولا حاجات كتير ممكن يقدر يسويها in a good way ما حاجات مثلا ممكن تكون مسؤولين حاجات مثلا تكون رغبة ولا حاجة فدي ودي مسؤولين. لا I definitely agree and I have an example right there. She's hiding لكن this is my very good friend رندا البربري ورندا is also in a family business لكن أنا حابة أقول لكم إنه رندا شغالة in an industry that is extremely tough. She founded PIL Logistics which is a trucking company. Trucks طوالي equal rough جلابية لا الرف environment where 3/4 الناس let's say 99% are male not just male 90% of them are drivers of trucks so it's a very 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 difficult yet Rinda did it. It was her idea. She set up the whole business. She managed to convince her partners PIL to invest in Sudan and the business is operating and she has future plans on expansion. فdefinitely الحاجة دي يعني is doable definitely. Can we consider you as maybe نسمع والله to be honest طبعا احنا we have like let's say a circle that we bounce ideas off each other. We're both females. We both are close in age. هي دفعة my sister actually again. لكن we share a lot of common thoughts, ideas, مشاكل. We feed of each other and we support each other. at the same time. That positions I think are kind of dominated by males. Yes, precisely. I Yes. don't know.
لا حقيقة I think I'm the only female in the industry بتاع الفود if I'm correct يعني. بالنسبة أنا بس عايزة أضيف حاجة برضه يعني أكد كلامه. يعني أنا عندي شورتي هي ستارت اب بتشتغل رحلات سياحية وبرضه هي مشروع ثقافي. دائما لما نيجي نتفق مع سواق كده بداية كنت بتفق أنا مع السواقين يعني الباصات والحاجات زي كده. فكنت شايفة إن أنا يعني قادرة أجيب ديلز كويسة. يعني دائما بشوف البنات في المفاوضات بالذات في موضوع الأسعار ممتازين خالص. بعد فترة لما كبرنا والتيم بقى كبير كده فبقى في واحد هو اللي بيشتغل الحاجة دي وأنا كنت مبسوطة شديد. لكن دائما يعني بلقى إنه لما الولد هو اللي يشتغل الديلز دي بيجيب صراحة الأسعار وأنا بكون بعين كده ليه كده؟ الحاجة دي ممكن تكون أقل من كده. فبس عايزة أأكد كلامها إنه فعلا البنات عندهم حاجات مميزة خالص الولاد ما بيقدروا يعملوها. And part of negotiation is patience and attention to detail. والحاجة دي الاثنين ديلا usually الميل ما بكون عنده لا عنده patience لا عنده otherwise كان هو اللي حيكون يعني really هو اللي بيربي في البيت لأنه this needs patience and then your patience you know بتوخ مع time you just learn to be chilled and relaxed and everything will happen ما في مشكلة ما حيحصل حاجة. سؤال؟ no, أنا بس عايزة أقول حاجة extra بالكلام بتاع معتز إنه do you think إنه women do have an access or opportunity or do they think إن إحنا have opportunity? So أنا أصلاً I'm a development economics student. So I was sitting once يعني last week with one of my professors. We were discussing his research. He actually told me إنه هو شغال في حاجة في research جاد يعني له علاقة بالصندوق أو الخطة اللي بيعملوها. الصندوق اللي بيعملوها. Yes, if we're talking about common housewives أو يعني إنه how الصندوق can actually fund fund businesses. How a صندوق can actually because it's controlled by social norms. It's controlled by لأنه هو ذاته ضرب لي مثال قال لي إنه لو في واحدة شالت أكلت وش الصندوق إلا كم بنحلها. فيعني that's it. But women do think strategically. Do actually, but I think they need guidance, education. Is that يعني what you started with is education. Women exactly موضوع مثلا الصندوق and how to control it and what to do with it actually. لما نشيل القروش and how to finance a household, how to bring new things, how to grow your house. I think it's a way of thinking that can be generated into horizons يعني. So I think حتى if you look at lesser educated women or more common women, you find a mindset that the opportunity does exist. Thank you. أنا بس كنت عايزة أشوف هند تجربتها هل الموضوع ده برضه صعب كده زي تجربة أمل الدومينيشن بتاع المن. أنا ما أعرف طبعا حتنسي هند وين لكن حاسة أنت كنت بتقولي في شنو؟ جايين في الطريق. لكن أنا كنت بقول لها إنه أنا مثلا في 10 years of my work experience يعني in the finance and accounting field حسيت إنه يعني male are dominating it عشان أنا from my experience يعني بحس إنه females always يعني كان limited. أنا ممكن أعد لك في ال10 سنين دي الامount of females اللي أنا لغاية هسه قاعدة معاها. But this is because they always have excuses ولا بيكون ما عاوزين يسافروا يعني ما بيمشوا الأقاليم يعني عارفة الحياة دي ما عندنا لعبة تعملها لكن عندهم ناس كوميونيتيز ثانيه ما بيقدروا يتخلوا عنها. سواء من الكيدز اللي عنده امتحان الابو لو عيان انت برضه بيكون في ضغط من شكل المجتمع ده انك تقعد تراعي الناس ليه مش تخلت يعني في حاجات كثيره يعني لسه بتعمل على الامهات او على حتى لما تكون سنجله لسه بتكون اخف يعني. which is understandable. لكن احنا مثلا from a business point of view انا عاوزة efficiency. فانا عاوزة the women to rise up to the task. بس الإشي حقتي في finance and accounting field يعني. مثلا بالذات في الشركات عشان عندنا فروع مرة خارطوم فالبوزيشن دي بتكون الefficient شنو؟ إنه أنا أركز في أجيب ولد يقدر يسافر لي ويشتغل لي نفس
شغل ولا اجيب بيت اي نوع من البنات لويال هارد وركرز وكده، لكن في limitations، لكن بيكون في ناس limited شديد فانا I have to support ده يعني، لكن البرنامج amazing يعني I stick with ده يعني هسه ما دي متذكر ان احنا عملنا لها انترفيو انا ما متذكر يعني يعني 7 years ما شاء الله. في البنات كده لكن it's hard to find يعني. لكن بس انا I want to say حاجه regarding to this انه المشكله دي we might think of it as البيت شويه عند النوع عشان فتره ما نقدر نطلع من الحته الثانيه، لكن at the same time في cultural limitation. So انا ممكن اكون I'm willing to go لحد نيالا عشان اشتغل project، لكن at the same time my family عندها مشكله مع الفكره تسافر. ف I think this is برضه one of the gaps الكبير الجديد بتاع cultural limitation. My family got their problems، كيف بيحبوكي كيف بيحبوا طموحك وكيف انت actually can fight daily لحاجات بسيطة انت ممكن الأولاد let's say بيعملوها بسهولة من غير ما يفكروا في راسهم. ف this is an actually يعني big problem I think يعني في ضوء كبير المفروض يتسلط على الحاجة دي. Yeah, I completely agree with you. Like, in Ohio, we're dealing with a patriarchal society and system. فدي until now it's present في أي عالم doesn't matter how advanced it is. Yes. فدي بتعمل limitations في البداية. And يعني from the Industrial Revolution, most of the workforce was dominated by men and it still continues to be. And most of the situation was not because women are not willing or whatnot. It's because the situations allow them don't allow them to. فدي حاجة أساسية to look at first when discussing things like that. السؤال بيبقى هل نحن we're part of allowing إنه culture to be defined this way? What role do we play في أصلاً setting the culture بالطريقة دي? The fact that we don't speak up because عيب. لا you can't. ما في حاجة اسمها you can't. You can always say your opinion. You can always enforce your opinion. يعني there's a lot of things where you can do. لكن do you choose to do it or not do it? Do you choose to go against against the تيار, right? Against the تيار, or you would be worried, you know, to be judged. هذيك اللي تدب عنه طوالي الترانزليشن حقها انك انت you're rebellious, you're بالادب, you're aggressive, whatever it is. لكن دي كلها حاجات يعني I don't want to say break you down, لكن because usually the female حتستسلم طوالي خلاص بتكون ما عايزة الازعاج. How and I think الناس together if like they push لأنه دي حاجات عادية جدا انك انت تسافر. طب انا ما قاعد اطلع امشي الجامعة شنو يعني انا مشيت يعني مشيت نيالا ولا مشيت wherever ما كل يوم قاعد اطلع من البيت 10 ساعات بكون ما في شيء. What if it's a choice? What's it? What if it's a choice from the girl itself? يعني بغض النظر عن هي عايزة I want to work hard. Yes, I believe in that. عايزة أقعد في مستوى. أنا كنت بشوف برضو الترند دي إنه female بتمشي الشغل because it's cool to be working now, you know, or because you know عايزة أملي زمني هنا run away from مسؤوليات if I'm هنا, or it's cool to be working, like not because I actually yes I want responsibility and I'm up for the challenge and I want to go somewhere. A lot of فدي واحدة من الحاجات very important when you know when you're assessing انت why are you working? Is it because انت مضطر انك انت تشتغل or really you want to work? really you want to work ده will go extreme. Do you think في مشكلة بتاعت ambition يعني يعني احنا مثلا في مشكلة بتاعت طموحات يعني ما بيطمحوا لحاجات كبيرة او مثلا نظرنا سير او كده لا السودان كله ما عنده طموحات. جات على the whole of Sudan طموحاته are very يعني short, let's say short sighted ممكن نقول هي short sighted يعني زول ما بكون بعين لبعيد شديد. and this is يعني throughout history ما حاجة هسه recent. فنحن دائما عشان نحن قنوعين شعب قنوع وبسيط فأقل حاجة نحن will be happy. السيتويشن هسه دي زول بيكون extremely happy by بنزين نعيش لما يلقى يعني this just defines الزول طموحاته شكلها كيف. ما عايزين نحل المشكلة اللي بكرة بعد كده بس شنو بعد سنة ده ما فبالتالي this reflects
overall كله what are my future plans السنة دي أنا كده السنة الجاية where do I want to go بتلقى الخواجة they plan 5 years ahead employee في الشركة بقدم في إجازة للسنة الجاية الزول ما معروف ذاته بكرة حيكون عايش لا like everything is so it's part of it is ambitious because I need to go from step A to B عشان from B أمشي ل C وهكذا فالحاجة دي is not just a female it's both a male and yes a female and I think part of it is because people really don't know what they want you know and part of it is because you're not exposed for a long time حتى exposed برضه you still don't know what you want في حالة confusion فحاجة دي it's not really just a female خلاص مازن Do you think إنه الموضوع بتاع إنه يمشي عكس التيار ده like to enforce your opinion الحاجات دي actually السبب اللي بيخليها ما تمشي عكس التيار هو opportunity cost بتاع مشي عكس التيار باعتبار إنه الفاميلي والنظام ده أصلا بيوفر سيفتي نت معينة بيوفر شيء من حب الانشورنس وغيره تمام وإف يو ثينك إنه الحاجة دي ما بيعملوها ما بيمشي عكس التيار عشان opportunity cost عالية business leaders especially women business leaders ممكن يساعدوا كيف انه يقللوا These are two questions, right? The first part, the answer would be yes, I think part of it is testing the limits حق السيفتي نت ده شكله كيف it's a balance لو قاموا you know يتعاقبت بأي طريقة لكن المشكلة إنه نحن شعب يعني we judge or we have answers قبل ما نحن أصلا نجرب الحاجة we work by hearsay we don't actually go do the homework we research يعني بنسمع وبس ده قال لكن really لو قعدت ما في زول actually قاعد عامل الهومورك فالحتة بتاع testing دي برضه بكون assumption يعني بيمشي طوال للworst case scenario في النهاية your family is your family يعني yes they'll threaten you and everything لكن you're gonna go back to it I wouldn't you know so agree no that's it it's just crossing the barrier let's say بالنسبة ل your other question I don't know how you know female business leaders can help in that to be honest I can't see the relationship can anyone else no? pushing like you know الحتة بتاع pushing going against التيار ده how we can like for example مثلا حاجة في النهاية بس إنه جزء من opportunity cost دي إنه تكون إذا identify الفاميلي حقتها مثلا حاجة الفاميلي هي بتطلع على الأطفال بتاعنا وإذا الفاميلي ما رعتهم هتضطر توديهم لداي كير ولا بتاع وعندها كذا like maybe some choice would be like يعني حاجات زي يعني يمكن less working hours maybe حضانة في المكتب حضانة right next to the مكتب يعني كده let's explore زي ما يمشي ل worst case scenario being flexibility at work working hours زيادة ما إلا تعاني لكن بتغير البيئة اللي حولك يعني مثلا أنا في البيت عشان أقنع أبوي إنه أنا عندي فكرة وأنا من الفكرة حجيب منها قروش هو شايفها كلام فاضي لكن أنا كل ما مرة بجيب له يا أبوي أنت شفت غير الحاجة دي تعال شوف هنا ده قالوا شنو عين ناس سفارة وعين يعني بيتدخلوا في الموضوع وبتحطوا في الانفايرمنت اللي انت اصلا فيها عشان هو يتصدق ما يقول لك انت ماشي ورا افكارك ولا انت بتحلم مساوي ولا فهم دايرين مصلحتك لكن ما عارفين فبتدخلهم بس معاك انت ما بتمشي عكس التيار هو بتمشي الطريقه اللي انت عايزه تيار ما موضوعنا ما انت عايزه بس دايركشن تيار ما في unlimited اتجاه ايوه بتختلف اي حاجه لو سمحت لي يا مازن لو سمحت لي يا مازن عندنا تجربه في المكان ده من غير ذكر اسماء يعني كان في كيس في واحد من الانكيبيشن بروجرام اللي تابع للسفاره الهولنديه وكان كذا بارتنر من البرايفت سيكتور يعني كان بسبب كونديشنز اجتماعي اهل الشابه دي قالوا لا ما في داعي تكمل لا ما تكمل الانكيبيشن بروجرام لا خلاص في ظروف اجتماعيه منعوها ف سيمبلي احنا فكرنا انه تنضموا السفاره السفاره دخلت اتصلت على اهل الاستاذه دي وهم قالوا لها كده ما في مشكله بس في النهايه زول عنده وزنه اتصل على الناس ديل وحس انه في ابريشيشن خلاص يعني
that's how disciplines people وفي work. دارفور باي ذا واي واحده من الحاجات اللي برضه صعبه في كيسز زي كده انه وين المشكله دي نتيجها باتجاهات مختلفه هم بالنهايه نفس المشكله بتاعت البلد وانتم ما they have not been exposed لاي حياه يعني في نهايه حياتهم كلها اكل شرب اكل واشرب وعبس وموتوا خلاص يعني ف يس بس هي برضه انا شفت يعني لازم هي حاجه زي الموضوع بتاع التكنولوجيا يعني كنت قلنا يقول انه الرول اوف السكسس ستوريز اند رول مودلز يعني بيزك اي ثينك هذا بيجيني يس ممكن يكون الموضوع عادي من ناحيه السباحه عكس التيار ممكن يكون فيها مشكله لكن اي ثينك وانس انه مثلا فور اكزامبل انت زول اكزيكتيف دايركتور مثلا زي امل زي بعد ذاك وهي قدرت تحكي الستوري بتاعتها فزي ممكن يكون بالنسبه للناس بس هي ممكن تكون قاعده في البيت معززه ومكرمه مستمتعه بكل الدعايه بتاعتها ليه قاعده وماشيه دهش روحها وقاعده في الحياه فبالتالي بالنسبه هي اكشلي ما بتغير في الشركه بتاعتها بس هي قاعده تغير في الكلتشر والسودان كله يعني مثلا هي ولا رندا ولا غيرها من الناس الحاسه حاليا في الليدنج بوزيشنز ده الناس بيغيروا من الكلتشر بتاع الدلابه قاعده في البلد هسه حاليا احنا كنا يعني لفتره طويله جدا البيزنس كلها دومينيتد باي مين السي اي اوز بتاع كل الليدنج كوربريتس هم عباره عن ميلز يعني اي ثينك فيري فيو ستوريز كانت بتكون يعني زي ما بقول طالعه في الشارع لكن اي ثينك by having such kind of conversation by having success stories role models definitely بعد ده الناس اللي بيجوا بعديهم الموضوع هيكون بسيط لو واحد جاب كلمه خاصه ما يقول عارف زي حاجات دي هتدمج عارف لو انت كنت بتجيب بين معاه بالضبط كده غير في البروسيس بتاع الحياه فالموضوع بعد كده هيكون هو بس يعني هيكون سهل جدا بالنسبه للناس اللي باقيين الجسم يعني. صح بعدين بتبقى ادكتيف يعني انا هسه كل يوم مرات كده زول بيسهج بيقول خلاص انا يعني ما عايزه اشتغل بس خلاص كده وين ده بيجي مع لما يكون you're rearranging your thoughts بتكون you want to take a break لكن لما اجيب سيره الكلام ده في البيت to my father and my husband تقول انا يعني قلت لهم انا I'm going to kill myself كيف؟ ما في كلام زي ده انك to stay at home of course not لكن انا I don't want to stay at home I just want a short break it's not allowed بس كده and then you remember like okay think about it يعني they wake up every single day without a break معناتها انه it's doable yes انت كفيمة عندك other لكن هم برضه عندهم حاجات ثانية that they have to think of worry maybe يعني it balances out physically yes male and female are not يعني equated الحتة بتاعت how tired they are physically لكن if they can do it okay I wake up every day and I can do it yes I will find a way to do it لا it happens definitely with kids time is up في زول عنده خلاص احنا هاخد اخر سؤالين هنا وهنا اوكي فهند وايناس هند هو بس هو basically هو comment أو إضافة على الدسكشن البسيطة ما أعرف إذا أنا حكيته أو لا أو ممكن already discussed يمكن إنه أكثر حاجة برضه بتأثر في الefficiency والproduction بتاع الفيميلز هو security بالبلد security والtransportation أيضا فليه بتفكر إن تطلع بالساعة عشان المواصلات أو عشان الحاجة أو ما في فبكون في يعني
حاجة recent يعني it's not something that is old. So why was this question not raised 5 years ago? 5 years ago ما في مشكلة. هل هي really security ولا هو I don't want to really put the effort؟ لأنه to be honest ما في حاجة يعني no result or reward comes without effort. أنت you compared yourself. Yes, دي مشكلة بتاعت infrastructure يعني it's a problem today but eventually هي ماشية لحل. لكن نقارن نفسنا with Egypt مثلا for instance. You can go from let's say Omdurman to Khartoum in an hour. هناك they travel outside cities. Yes, the distance is longer. وفي حاجة في infrastructure. لكن هو هناك عنده حاجات تانية انت بتكوني ما شايفاها. يعني for instance نحن عندنا support شديد. family support, neighbor support, بتاع الدكان support. يعني ذاك لو ما طلع يشتغل every single day he has to feed himself and his family, direct family only. ما في dependency. نحن عشان عندنا اللكجري بتاع انه والله بتاع الدكان خلاص في الدفتر بتتسلف من هنا اصحابك جيرانك البيت بيكون فيه واحد مغترب for sure. ف things are easier. الناس يعني ما بيخطوا الاكسترا مايل. لكن لو اتخديتي في السيتويشن بتاع ذاك اللي هو قاعد عنده infrastructure و everything every man for himself. فنحن if this does not break the chain ده الناس تكون very في الكومفورت زون حقها دائما عارفه انه في حل وربنا كريم على الناس. يس ربنا كريم لكن you also have to be giving the effort. يعني الزول اللي قاعد برا البيت كله معتمد به يكون 3 أو 4 أولاد نايمين في البيت معتمدين على المغترب. المغترب اللي برا ده every minute of his day he's working. He does not have time to socialize. He does not have time for himself or his family. يعني everything and every little minute هو شغال فيها. فوالله انت قاعد هنا you're just on your phone or انت whatever it is يعني because خلاص يعني الاكل قاعد في الترابيزه هنا عشان انا ما عايزه افكر يا بحسبها صباح اركب لي مواصلات ساعه ونص وثاني نهايه اليوم اركب لي مواصلات ساعه ونص عشان احسبها كده هناك. يعني stigma that needs to be simply break. Thank you. Thank you, Hiz. Ines. From your experience, these skills والله في skills that you learn by time depends on your character. انت يعني embedded شخصية انت patient ما patient. You're attentive to detail, you're not. دي حاجات embedded within the person. في skills that you learn from الناس الأكبر منك وقدامك, especially when you talk about the suit. It's very important to acknowledge what you're good at and what you can improve and listen to everyone. الزول دائما يكون بس بيسمع لأي زول and everyone, because everyone has something to say, and then you choose to filter. What's useful, what's not, how is this relatable to me, how is this going to help me out. لكن الزول يكون بيسمع go to also join a lot of groups, professional networks, non-professional, bouncing ideas off each other. دي برضو حاجات تخلي الskills حقتك to flourish. Yes, and also to notice things. طبعا الإنسان يكون ما بعين للحاجات النيجاتيف حقته or مش بعين ما بعين لا لكن he does not want to confront it, let's say. It's easier to hear it from someone else and be open to accepting الفيدباك. It's difficult, yes, وبعدين في زول struggling مع نفسه كثير لكن definitely دائما الزول he points out the bad parts of a person more than the good part. فدي كلها حاجات that you acquire through time by sitting مع people from different age groups. دائما also sit مع الناس الأكبر منك لأنه sitting with a younger انت حتكوني you're giving them skills and know-how. لكن تكوني بتعاني الناس الكبار بتعاني different things from a different perspective, let's say.
شكرا شديد Thank you. أمل. شكرا يا خنساء. احنا عندنا يعني في اخر 5 دقائق جد عندنا زي انيشيتيف عاوزين نطلقه to support the women entrepreneurs وهم سموها all for women وانا سميتها all for her فانا ما اعرف حد شاكر معاه. سمبلي احنا عندنا هنا بنات حنبدا الايفنت الميشن دي الليله. عندنا بنات باني بزنس سوري. فاي واحده بدات بزنس وعاوزه any kind of support from الجروب الموجود هنا وبعدين ليتر في الشهور الجايه حنفتحها لجروبس لقدام وحنبدا احنا بين هنا من 2 for 9 الرجال اللي حنختار الليله بقرعه حتاخذ الورق تختار الورق امل حنقدم لها ماركتنج سبورت بالتنسيق معاها يعني حيكون في يوم كده حنبروموتها وهر بزنس ثرو الشانلز بتاعتنا ونعمل لها شويه ماركتنج سبورت. لو في زول هنا من الناس الموجودين حابين قال والله حديها اورز بتاعت كونسلتنسي ايمن قال حديها اور بتاعت كونسلتنسي امل قالت فاحنا هسه عاوزين نجمع السبورت فاحنا هنختار one lady every month واحده لا احنا حنبدا كده حنختار واحده من البنات اللي بادئين بزنس one a month وبعدين بننسق مع الناس اللي they will support ممكن يكون support technical consultancy support marketing ممكن يكون لبن بودرة وصلصة social and environmental ممكن يكون exposure whatever so أنا عاوز أفتح الفلور للسبورت first and then هنفتح الفلور للبنات اللي عاوزين ياخذوا الفرصة ف what kind of support بنفتح لنا المزاد support أيمن a consultancy I'll give a mentorship one month mentorship with psychometric test one psychometric test from my side and feedback structured feedback and a self-development plan. This is a package that I will provide for whomsoever is going to be selected. Wow. Thank you. One more support يا اخوانا عشان نبدا أمل. Let's go for Amel. I don't know like how يعني ويعتوا مرحلة هم في setting up a business لكن I can we can give a 6-month training program across all the departments to understand how a business operates and so forth. أنا حقدم by the way. أنا حنافس. One can see the perspective كامل يعني from operating inside الهناي to understand how a business operates on a large scale and you just بعد imagination بتم الباقي. Wow. One more. حسنا yes please. I'll give personally 8 hours of mentoring في sustainability analysis وفي social environmental impact assessment. Great. Sustainability analysis and environmental and social Thank you. في زول عاوز ثاني تضيف حاجة؟ في زول عاوز يضيف حاجة؟ اخوانا نخلي المزاد على كده. It's an initiative. احنا حنجر رجلة بعد شوي. surprisingly يعني. احنا حنطلق الليلة all for her. It's an initiative that empower البنات الشغالين business بنات بس شغالين business